إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم. كما وعدتكم في الدرس اللي فات، الدرس تاع اليوم راح يكون على ديكور هذا اللي شفناه في أول فيديو. راح نشوفو كيف راح نرسموه. نبداو على بركة الله. ديما واش تحتاج؟ راح تحتاج لاراي والكورنيير. ديما أكثرية هذو هما الحوايج اللي تحتاجهم في الديكور تاع مابل تيفي. هذوم الحوايج الأكثرية اللي تحتاجهم. شوفي فرابو الفيس، هذه حاجة باينة، والماتريال اللي تخدم به. تبدأ أول حاجة تبدأ بها، تبدأ وين راح تخلي كما نقولوا هذه هي السطح اللي راح نخدموا فيه. هذا هو الجدار راح نخدموا فيه. مثلا نخرجوا على الأرض 15 ولا 15 سنتيم ولا تحب قل، تحب دير 10 سنتيم برك، تسمى باش المهم باش تساعدك باش تفيكسي الفاية هذيك اللي ديرها من تحت. تخدم انت هذو الزيتاجير تاعك، مثلا هكذا يجيو. شفنا في الدرس اللي فات كيف نركبو الزيتاجير وكيف نركبوهم، مانيش راح نشرح لكم. تشوف اللهنا شحال عندك. عندي مثلا اللهنا أنا عندي 21، يعني 10.5. هذا هو اللاكس تاعي أنا كيف نخدم. تحسب حتى اللهنا اللاكس تاعك اللهنا باش تلقى، خاطركش الخدمة تاعنا راح تكون على هذه الجهة، ديما على هذه الجهة. كما احنا شفنا في الديكور طريقة سهلة خلاص لنا تلك. شفنا بالديكور باللي تخدم هكذا، هكذا تخدم السيركل تاعنا. ما يكملش السيركل ما يكملش حتى لتحت لهنا، وما يكملش. مثلا احنا عندنا هذا هو اللاكس تاعنا، مثلا برك هذا هو اللاكس تاعنا. مثلا انا نحاول ندير مثلا برك 3.5. نكمل الديكور تاعي على 3.5. هنا مثلا راح نخليه 30 سنتيم، قولوا مثلا برك 30 40 كما تحب انت. مثلا نخلي انا 30 سنتيم. كي نخلي 30 سنتيم لهنا تكون عندي مثلا 10 سنتيم. نديرو 10 سنتيم تاعي. هاي 10 سنتيم تاعي، هذه لهنا 10 سنتيم تاعي. لهنا نخلي 10 سنتيم، مثلا نحسب 10 سنتيم
ونحكم الكيل تاعي من هنا مثلا من هنا. شوف وين طاحت لي، طاحت لي بالتقريب كما راه الديكور. كما راه هذه 10 سنتيم تاعي. كي نجبد 10 سنتيم باش ندير الديكور تاعي، نجبد لهنا نفس الشيء 10 سنتيم. كي نجبد من اللاكس اللي درتو الخطرة الأولى لهنا، نجبد 10 سنتيم، ندير اللهن 10 سنتيم، تخرج لي لهنا 30 سنتيم. واضح يا جماعة؟ نحب نزيد مثلا 10 سنتيم لهنا، مثلا نحب نزيد 10 سنتيم باش ندير الخط، باش نزيد خط واحد اخر. حبيت انا مثلا ندير 40، كون نخلي لهنا المسافة هذه من 10 سنتيم وروح تخرج لي كبيرة لهنا. فاهمين يا جماعة؟ هاي تخرج كبيرة، تولي تخرج زايدة ب10 سنتيم في الجهة هذه اللي لهنا. خاطرك انا حكمنا اللاكس درناه قد صافي. انا قداه نزيد مثلا 5 سنتيم، 5 سنتيم مثلا. ندير اللاكس تاعي، ندير النيفو تاعي لهنا 5 سنتيم، نلقاها تخرج لي لهنا بالتقريب. ثم لهنا كدير 5 سنتيم، قادر تلقاها أكثر، تلقاها 6 سنتيم، ولا قادر تلقاها أقل. تسمى على حساب الحسابات تاعك. المهم هذا هو اللاكس اللي تحكم عليه الديكور تاعك. هاي طايحت لهنا قد اللهن طايحة قد. فاهمين؟ المهم تتبع هذا ديما، الخط هذا اللي راك حكمت عليه النيفو تاعك هذا، وراه اللي لاصق في لي زيتاجير، ديما هو اللي تحكم النيفو تاعك. تتبع الخط تاعك هذاك، تولي تزيد تحكم اللهن. تشوف النقطة هذه، تشوف النقطة هذه وين خرجت لك حتى تلقاها قد باش تخدم لك باش تخدم لك الرون هذا، يتخدم لك تجيك جهة رقيقة وجهة تجي خشينة هكذا، ونفس الديكور اللي راح يجي. فاهمين يا جماعة؟ اللهن في الجهة هذه وين عندك لي زيتاجير كما كنا نشوفوا فيهم، عندنا لي زيتاجير هكذا، عندنا لي زيتاجير هذو. انت باش ما تعبش روحك بزاف، لا راي في الجهة هذه، في الجهة هذه تسمى باش تلقى الكيل تاعك اللي راح ديرو لهنا، باش ديرو قد باش ما كلها تظل تكيل. تخدم بلا راي، تقصها هكذا وتقصها هذه، تخلي غير الجهة هذه محكومة. فاهمين؟ تخلي غير الجهة هذيك برك محكومة. كي تعود قاصها هكذا تولي تدور لك هكذا، تخدم بلا راي تاعك في الجهة هذه. تتخدم لك الطرف اللي راح ديرو لهنا والطرف ثاني اللي راح ديرو لهنا، يتخدم وحده على قيس لا راي باش ما تظلش تركب كورنيير وكورنيير. تركب بلا راي برك، هذه هي اللي تخدم بها، تخدم بها جهة الحيط، ونفس الشيء كي تخرج من الحيط. هذه هي نفس الشيء لهنا، كي دير لا راي لهنا تزيد تعاود ديرها لهنا وتكمل. تحب تكملها كومبلي بلا راي، والله كي توصل لهنا وين تخلص لي زيتاجير برك، وين تخلص لي زيتاجير برك دير لهنا كورني، خاطرش لهنا مسكرة، هذه الجهة هذه هكذا مسكرة. ونفس الشيء كما حكينا في الدرس اللي فات، كي تعقب التريسيتي تاعك
مثلا دير تريسيتي تاعك لازم يجي لهنا بلاص لي بريزو لانتيريبتير، راك تحفر باش تخرج مثلا لي زيطاجير هذو تخرج تريسيتي، وزيد تحفر لهنا باش تخرج تريسيتي لي زيطاجير هذو